قلنا بقى هتسرق يوم 11/11؟ هسرق يوم 11/11؟ يعني على حسب اللي انا محتاجه ساعتها يعني. قول لي بقى ايه الحاجات اللي انت محتاجها في يوم 11/11؟ او نسرق بقى. ونسرق بقى، اهم حاجه نسرق. هتجيب ايه بقى؟ هجيب ايه؟ هجيب بقى كسوه الشتا بقى، والشتا اللي جاي واللي بعديه بقى، الشتا والكلام ده كله غالي. اه صدق، ممكن اتش اند ام. هتنزل تسرق ايه؟ هنزل اسرق ايه؟ لا مش هنزل اسرق حاجه طبعا. امانه؟ لا طبعا. كارفور. انا لسه ما قلتش حاجه. لا بس ممكن فيرجن ستور. مش هنسرق حاجه، هو ممكن يسرقوا منا جهد، ويسرقوا منا فلوس، ويسرقوا منا وقف على الفاضي، ويسرقوا منا تعطيل مصالح، ويسرقوا منا حاجات كتير جدا. لا عندك محلات كتير زي كارفور وكل الحاجات اللي اتسرقت قبل كده. طب انت بقى هتسرق ايه انت كشخصيه يعني؟ انا كشخصيه لا الحمد لله ما بسرقش. لا يابا مش بتاع الحاجات دي. مش تسرق يعني؟ لا يابا انا الحمد لله. لا مش هسرق. عارف ايه هيحصل يوم 11/11؟ مش عارف بامانه والله. ما مش متابع اي حاجه يعني. يتجوز عشان زوجته حلاليت بعد ما واخد بقى طبعا بقى يبعد عننا الارض ويبعد عننا اي حاجه ايه وحشه. والواو يعني الواو دايما بتجمعنا في الاخير يعني، اكل شويه عيش خبز شويه بيض شويه حاجات بس كده. والواحد بياكل ايه مش البني ادمين بياكل الحاجات اللي بنزرعها يعني، واخد بالك؟ واللحمه طبعا بتبقى حلال، ما ينفعش الواحد يتجوز عشان ياكل لحمه. طب بعد ما ياكلها كلها هيعيش ازاي؟ ايوه ده كده الواحد دايما يبقى دايما خير ان شاء الله.